الله الرحمن الرحيم. مبخوت المري للأسف قال كلام خطير ولكنه لم ينصف. صح، قال ميسي يذهب إلى ميامي وقال نيمار يروح البارسا، ولكنه ذهب إلى الهلال، يعني تعكست له. احنا مش راح نشتم ولا نواسي مهما يكون احنا عرب، لكن الخطوة الذي درتها إهانة لشخصك يا أستاذ، إهانة. أنا كبرشلوني فرحت كي عرفت أنا يا نيمار برشلونة. لماذا؟ لأن ما عندناش نجم يعني خارق. أردوغان لاعب يعني ما شاء الله، حسم الدوري الإنجليزي، رابطة أبطال أوروبا، كأس الإنجليز ثلاثية يعني، ولا لعب كأس الذرع مع السيتي، بالك يدي حتى كأس الذرع الإنجليزي. l'essentiel لازم تعتذر. راه عنده تقريبا يومين بعد ما تأكد بأنه راه في الهلال السعودي، لأن نيمار رسميا لموسم الهلال السعودي. الأموال أموال الباقي، شحال مدت البارسا ليه؟ 12 مليون اورو و15، صافي في عامين يضرب 27 مليون اورو مقابل 160 مليون اورو، صافي اضعاف اضعاف. نيمار غدار يشتي الدراهم. ميسي وما ادراك من ميسي اللي كان يلعب فما وتربى وكان مريض وكذا، وقالوا له اصبر ونعطوا لك مبلغ هكذا، بصح ما باع. وعنده الحق، وعنده الحق. لماذا؟ لأن أموالها ميامي، انتر ميامي الأمريكي اللي شدها بيكام خيالية، والدليل أنه بعد ما يكمل ب3 سنين العقد نتاعو يستحوذ أسهم في انتر ميامي الأمريكي. مبخوت إهانة، إهانة، إهانة ما بعد إهانة. لازم تدخل ودير live وتقول لهم نعتذر، وقول لهم المصدر نتاعي خيب املي وخلاص. خاطرش درك كان عنده يومين، واي روحوا اي درك روحوا اليوتيوب، الفيسبوك، التويتر، الانستغرام، راهم يضلوا يسبوا فيه ويطيحوا فيه. يا راجل، 160 مليون اورو لموسمين. نيمار كما احنا نقولوا، اسمحوا لي بهذه العبارة، اسمحوا لي، وصح البرازيليين تقريبا 99% ما عدا كاكا. كاكا اللي على بالي به صح يحب المال، بصح ما ماهوش حبا جما كيما راهم البرازيليين. كلب فلوس للأسف، كلب فلوس. نيمار يحب الفلوس، يحب الأموال، والدليل أنه 31 سنة مازال كيف يدي كرة ذهبية، كيف يديها؟ ما يقدرش يديها. لازم يدي رابطة أبطال أوروبا، لازم مثلا كي يلعب مع باريس سان لازم يدي رابطة أوروبا. l'essentiel حسمت للأسف أن نشتري برشلونة، بصح نيمار رسميا خلاص، عامين 160 مليون أورو، حسم الأمر وتبقى البارسا. 1 2 3 viva الجزائر، 1 2 3 viva البارسا. انا نشتي الجزائر ونشتي برشلونة. وكاين نادي راه في القلفاني JSK، شبيبة قبائل، شبيبة قبائل وبرشلونة والجزائر، هذو ثلاثة نشجعهم من قلبي، صح من الاخر. وللأسف نيمار ذهب إلى الهلال السعودي، ذهب من أجل الأموال السعودية. آخر كلام، سلام.